Bien sûr انا نروح، بالك شكون عمي؟ شكون؟ وكان نقول لك شكون عمي دوك كاع تهربوا. وشكون؟ عمي Jardin d'essai، عمي كينغ كونغ. تسمى كينغ كونغ راهو jardin d'essai. Bien sûr، حكموه على ما قالوا لك. ما قالوليش، الله يطرق. حكموه، حتى هو تاع مشاكل، ما حبش يستعقل. انا يا قال لي شوقي، parce que شوقي يحب les bivouacs et tout، قال لي بلي تلاقى بك خطره في شريعه. بصح قولي له يحكي لك انا في الغابة واش نسوى. اه لا لا، على حيوانات كاع بالي. يخافوا مني. على بالي بيتيتي، الله يبارك. يقادروني يقادروني. الله يبارك. Parce que يتبدلت لي دوكا، ماشي السبع اللي roi de la jungle، c'est بيتيتي roi de la jungle. اعطوا لي تصفيق على هاد الهضره.